ساعات ما تحتاجيش تخمام، التاج توالمك بالتمام، كل ما تحتاجيها حاضرة، تسهل لك الخدمة في كل مرة. مولات التاج عمرها ما تحتاج. كل تارتينو عنده اللي يحبو، كل لون والبنة ديالو. Gouda، إدام ولا nature، كل واحد معاه aventure. وانتوما واش من تارتينو كويستو تحبو؟ تارتينو كل واحد يلقى ذوقو. واش à l'aise؟ ثانوي تبناج حاضر، parasol حاضر، les palmes بنوا دار. يا اخي روشيات روشيات روشيات. يا تفاهموا déjà سخانه طرطق لنا la glace. مع واتر فروتس عيش البرود. الدهون لاصقة محروقة، الدهون دايرة حالة، وش هو الحل؟ آجل بيكاب فور بفعالية مضاعفة يقضي بسهولة على الطشات الصعاب والدهون وينحيها كليا. بتركيبة خاصة ومطورة بيكاب فور ينحي جذريا الدهون من العمق وكل شيء واللي يلمع. آجل ديكاب فور يستعمل على بزاف الأجهزة والصحون. آجل ديكاب فور يقضي على الدهون وين تكون. مراد وين راك؟ شارجيت لي 100,000. يما شريت قلب اللوز في الحومه وراني جاي. حقا كيفاش درت هذاك الدعاء؟ شحال عجبني. حاجة سهلة، اعطيني التليفون. يما ما قلتلكش موبيليست متعمره كل يوم وتقدري تربحي. الله اكبر الله اكبر يا رحمن. الو، انت تان عندك الدعاء، عيط لك باش نقول لك. ايه وراتها لي بنتي سميرة، ان شاء الله نربحوا عمره ونروحوا كيف كيف. ان شاء الله. ضيوف الرحمن تعود في الطبعة الثانية مع نغمة ليموبيليس. تقدروا تربحوا عمرة كل يوم طيلة شهر رمضان. شكلوا étoile 680 dièse وحملوا الأدعية والأناشيد مجانا. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. Non non non، قلت لك مانيش حابطه لا اليوم لا غدوه، راني ما عنديش ال moral ومانيش حابة نحبط البوتيك. نتلاقاو غير غدوه si tu veux، راني نعيط لك قبل ما نديماري من الدار، نعيط لك ونتلاقاو تم نهضروا واش. OK OK alright، هيا صحيت بالسلامة. واش بك t'as pas l'air bien؟ ما واش كاين؟ Je suis pas bien، j'ai pas le moral. واش حبيتي بنتي؟ والو، جيت نحكي لك حاجة برك وقولي لي رايك فيها. D'accord. اليوم كانت معايا نوال، تلاقيت بها، وكي كانت معايا شتها دارت annonce بواحد من les faux comptes تاعها واش تبيع في واحد la pièce antiquité. انا بنت لي حره تما، سقسيتها قلت لها مع كي تخدمي شكون اللي جابها لك؟ ما حبش تقول لي، قالت لي واحد وخلاص. وعلى بالك شكون يدخل الحر من غيرك؟ شريكك القديم. راكي تهضري على علام؟ اوه واش دا عليها علام؟ ما des fois تنساي نوال عندها 1.6 مليون في انستغرام، instagrameuse، وعندها شبوعي les faux comptes. هو يسحقها على جال les faux comptes تاعها باش يبيع les pièces تاعو en noir، وهي تسحقو على جال دراهم باش تخرج من الغرقه. وبالك كاين عرسه واحدة اخرى بيناتهم ما على بالناش. السيد راهو شيخ قد باباها، وش بيكي؟ وهو يحب وحده ملي كانت صغير، مازالو محروق عليها لليوم. شكون هاد الوحدة؟ وحده جارته. اعطيني الانستغرام تاعها باش نفيريفيه. OK. C'est bon. C'est bon. صح. راني طالعه. طلعي. واش رقدت عمتي؟ عندك زهر غير شرب الدواء رقدتك، راهي عرشت لك. طولتي مع بلال؟ هذاك هو، احنا تعشينا ومن بعد درنا شوية بالطونوبيل. الكذبة تبان على بالك. سلكتي المرة الاولى ما تسلكيش المرة ال deuxième. ايه ما كنت مع هذاك البهلول، ومن اليوم وليت حورية ما يدور بيا ما ندور به. راني مع نبيل صاحب خطيب ايناس، عنده مده ملي قال لي نجي نخطبك. انتي شوفوا فيك صحاب امين. قاعدي انتيا بزريعه حورية، يا اخي رضات عليك حتديك عروسه لوليدها. طبيعك هادوما اللي زعفوا خالتي حورية. سيسق مع عقليتك اموا شوية، شوفي كيفاش ترضى عليك. لا ترضى عليك غير انتيا، فيها بركة. انا ما نسحقها لا هي لا وليدها. Bonne nuit. يا بلال ريح، اشك خايف؟ هشام c'est bon فرات. هذا خبر يفرح خو، هكذا ما يروح يديكلاري ما تكون عنده حتى preuve. يروح يديكلاري على روحه، يحب نروح معاه، عنده والو. جاني موجد له surprise شابه. واش من les surprises علام؟ هاك شتو وين لحقونا هاد les surprises ديالك؟ يا توري لي خدمتي، قلت لك c'est bon déjà من دوك تروح تبات في داركم normal. هيا روح. على كل حال يعطيك الصحة على كاع واش درت، والله ما نسالك خيرك خو. هيا روح. Déjà انا ما درت والو يا نوصيك عفسة، شدها في راسك حتى تموت. كي دير حاجة jamais تشوف موراك، jamais. وصلت؟ وصلت خو. هيا قلع. قال لك يتلف لك ولا البوزا سيس. راك تعيط خويا غدار. لعبش نلعب. روح ولي ارقد له. ما نلعبش. مليحة الرجال تلعب. اوكات. حبس كيما راك ريح، اقعد اقعد اقعد. جبد الحد، دير الحد فويا الشاب. شنو واش رضا؟ فرحان ياك؟ قال لك علم بريت طلقوا السيد من الصاله. بصح ما تنساش روحك، البوليس يقدروا يطيحوا عليك في اي وقت. شبيك ما حملتهاش كي سلكت ولا واش؟ موسوس بزاف على بالك. هشام ما راحش يسكت، ماشي علم مليح يحبسوه. من الاخر واش تسحق من عندي؟ ها الدار. انا ما بقاليش قاعدة في الحومه هذه. واش راك نحطوا دراهمي في دراهمك ويدي في يدك ونخرجوا منه. لو كان سمعتني الهضرة هذه قبل ما يهرب علام خوك السيد، نقول بالك راك تخمم عليا. هكذا حنزيد ندير حساباتي من جهتك. وليت موسوس بزاف على بالك. انا خممت فيك، قلت نخرج انا وياك على برا نترافدو خير. خمم، ما تبعش براسك. ان شاء الله. لازم ما نخبيوش عندك بسيفه وداير صار من الحومه. تفضل. سيدي انا بكر. يا زكي راك وليد حومه. انا ماشي زكي وانا ماشي وليد حومتك، راه في commissariat انا الشاف. معليش شاف، راك وليد حومه وتربينا كيف كيف. انت على بالك لي بلي المصة هذيك انا نشم بها. حنا خدمنا خدمتنا وعلى بالي كيفاش خدمت خدمتي كيما يلزم. انت خدمت خدمتك، انا واش تحبني نقول لك؟ الله يعاونك. الله يسهل. لا لا، وين بها؟ خلاص الرجال كيتي لهم راسهم، قعدت صالحة قلالة انت تطيحي بها، ما كاش اللي يحكم فيك. البارح دخلت لي وجه الفجر مع راجل غريب يحطك في قدام باب الدار في الحومة. علاش ماتت صالحة؟ مازلت على ديداني، بليك تحسبيني كبرت. واش هذيك الشياطه جات بيعت لك؟ ما بيع لي حتى واحد. نوض نصلي الفجر نفاقد بنياتي ولا راهم في الدار. ضربت تاع البنك ديالك لقيتو فارغ يا لالا. قلت نرقد والصباح نهضر معاها. فلت عيارك خلاص. شوفي ما على باليش واش جات قالت لك، بصح هذا الراجل اللي كي تهضري عليه نهار الجمعة وجايب يماه وباباه يجوا يخطبوني. السيد archi milliardaire، هو اللي راح يخرجني من هاد الغرقه ومن هاد الحومه تاع النحس. بلعي فمك يسكت حسك وينحي نصك. تهضري انت على هاد الحومه، شلي فمك بدو جابيل. بالك تهضري على باب الواد. باب الواد ربات باباك وخوك اللي ما درتي لهمش القيمة. ولاد باب الواد ما ياخدوش وحده كيما انتيا، ما كانوا يطربك في الزنق، ياخدوا الحجبانه الرتبانه اللي تخرج من تحت جناح باباها. سمعتي؟ من هاد الحومه اللي خرجت كلمة les hommes من باب الواد. تعرفي شنو les hommes البهلوله؟ ما يخسروش في وحده كيما انتيا، جبتي لهم العار. روحي يعطيك عطية وراسك في الوطيه، ولا انتي طيحي بالرجال. بهدلتيني. روحي بنتي، ربي معاك، لا يعطيك على قد قلبك يا بنتي، ربي يسترك. شياته شي انا اللي قلت لعمتك. بلال عيط لها في التليفون وحكى لها كاع حكايتك. بلال انساوه، خلصت حكايته ما تفهموش. نروح نلحق بالبيس تاعي انايا. ايوب oui ياك les ouvriers كاع خلصتوهم؟ non خالصين c'est bon، ما كاش مشكل. très bien très bien. و le matériel اللي مازال يخصنا؟ oui c'est commandé c'est bon، خص برك عندك le sable le gravier هذا مكان. très bien très bien très bien، merci. ميرسي. ومن بعد ايوب. Bonsoir madame. Bonjour. Bonjour، شكون معايا؟ ليندا، ياك مانيش غلطه؟ Oui c'est ليندا، وانت شكون؟ Enchantée، ايناس. جيت برك عند علام parce que عندي rendez-vous معاه، تما الا راه في ال bureau s'il te plaît عيطي له. ميرسي. علام ما كانش، و même كي يكون علام الهضرة معايا انا، البيع والشراء معايا انا. Donc اليوم je suis un peu occupée، mais demain reviens et on va parler انا وياك، OK؟ Sauf que انا ما جيت لا نبيع لا نشري، انا سحقيت علام، الهضرة اللي نهضرها معاه ما نقدرش نقولها لك، c'est personnel. Donc s'il te plaît عيطي له. ايناس ياك؟ متشرفين. عباك شكون انايا؟ Normalement ليندا. حنونه، انا ليندا مرت علام، كي فاهمه؟ Donc le personnel تاعك هدايا شوفي وترميه. بالك نزيد نشوفك تدوري هنايا ولا بالك نزيد نشوفك تدوري بعلام، parce que tu as affaire à moi وانا مانيش سهله. C'est bizarre. Il a jamais mentionné qu'il était marié. Alors que ça doit être une fierté d'être marié à une femme comme toi. En tout cas, j'espère vraiment que التعريشه اللي راك رايحة تديها من عنده ما راهيش رايحة تكون un peu trop dure pour toi. Parce que الزوج على بالنا باللي علام ما يحبش اللي يدخل روحو في ses trucs personnels. Sur ce, ciao, سلمي عليه. كيفاش بياسات مدرحين؟ شبيك تا اللي مدرح؟ شبيك يا خونا؟ ما نلعبش في الخدمه، بابا ما نعرفوش. شبيك ما تعرفنيش ولا؟ شوف نجيبو من الاخر، يا تجيني يا نجيك لعنابه نفروها. او قريبا منك يا مهاي، وكان ماشي انت اللي طبعت له المدرح نقول منك بصح زعفت. مازال نزيد له ضربه مليحة نطيحو الارض، كاماتشو يعود يخدم غير معايا. اوف ضربت لنا في الصاشي شكيا. اوه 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 خدمتهم ليك هذوما عند حبابنا خو. لا مخدوم من هنا شبيك، هنا في البلاد باش نطيحوا كتيبة شبيك، نعرفوا منين تدخل السلعة. يستاهل الفرطاس. با العشاء والعشيه كيف كيف ونديروا فيها partie تاع ضامه. واش قلت؟ الله يربح. نروحوا. انا حسبت لي كنت تمسخر على بالك. لا ولا انا الخطرة الاولى اللي شفتك عجبتيني وقلتها لك déjà. انا انسان direct، حاجة ما تعجبنيش نقولها. بصح ماهوش عجبني الحال. ما فهمتش. على بالك بلي انا بنت quartier populaire، ندير القدر لولاد حومتي، ما نكذبش عليك. كي يشوفوني معاك خطره ولا زوج راك تعرف. راني فاهمك، راني معاك déjà، عندك الحق. انا نقدر السمانه الجاية نجي نخطب normal. شوفي انتي لا كي قابله. انا باينة بلي راني قابله. عمتي راهي دايرة فيا حاله، قلت لها السيد وليد فاميليا وبالجمعه وجايب مالي ويجي يخطبني. انا كلش والكذب، قلتها لك déjà نوال. واش بيك بصح؟ راني نهضر لك برك، هذا ما كان. Déjà انت اللي جبت الهضرة ماشي انا. ليك déjà زعفت، راني نقصر معاك شبيك. هيا واش رايك نديروها صح؟ السمانه الجاية نجي نخطب. الدار تعرفها، حتى واحد ما حيسيف عليك. صباح الخير يما. عسلامتك. وين كنت بايت البارح؟ ولا انت خلاص كيما خوك ما تعجبكمش هذه الدار، بزاف فيها l'humidité. على بالك بلي من صغري وانا في الميزيري. كنت بايت عند واحد صاحبي. صاحبك؟ شكون هذا صاحبك؟ سبحان الله، من يوم وليلة بان صاحب. راهو جا السبع. صباح الخير عليكم. صباح الخير. وين كنت من البارح وانا نستنى فيك؟ علاش واش كاين تاني؟ واش تسحق؟ المهم انا هضرت مع علام وحكالي. ها ندير راك هضرت مع علام، انا واش حندير لك؟ هضرت مع انا تانيت وحكالي على المصيبة تاعك. ايه تلاقيت معاه. واش قال لك؟ واش حكى لك؟ واش حكى لي؟ كش واحد ماهوش سامع الحكاية تاع الهميه هذا مع خوك. بصح انايا عطيت له زوج كلايم حسهم في جنابو. واش دخلوا في حكاية نوال وبلال؟ جاوبوا، قل له حكايتهم كاع سمعوها، الحاشا والباشا سامع بها صح. بصح نقول لك انا غير هاديك. توزن روحها بالذهب، مانيش قابلتها وما نبدلش رايي. جيبوا لي غير المشاكل برك. هذاك رايك. كيفاش حتقابل ربي même لو كان فراها لك عله؟ البارح داروا صدمة الدولة، كان معاهم زاكي البوليس ورفدوا كادا. شوف يا خويا رحم بابا، ما تزيدش تجبد لي علام زاكي كادا، كل واحد الله يسهل عليه. وهاد الايامات حتزيد تسمع جديد بزاف. مازال جديد، الزباين اللي دايرهم كاع مازال جديد، ما تحشمش نتايا. هكذا نتايا تعرف تعس بلال خرج، بلال دخل، بلال دار، نوال، هذا واش تعرف؟ ما تعيشليش حياتي الله يسترك. Essentiel. مبروك عليك يا رزيق. الو الو الو. ناس. علام واش راك داير هنا؟ وعلاش خلعتي؟ كنت جايز قلت نجي نشوفكم، ما تضيفينيش. صحة. مرحبا بك. يسلمك. يلا جيت على les pièces، c'est réglé، suffit برك تبعث لي les photos باش نبدا ن publier. اي حقا c'était prévu تجي ما جيتيش. Si جيت، mais ta petite copine حبستني عند الباب، قالت لي بلي علام عنده des conventions déjà مع نوال، ما يسحقش وحده جديدة. ليندا ما ديريش عليها، انا اللي ن décider. عندي واحد ال problème خفيف في حياتي régler ونتلاقاو السمانه الجاية. Problème تاع la vidéo. Tu peux me remercier hein. Parce que لو كان ماشي انا الحكاية راهي راحت بعيد. صافي على بالك شكون دارو؟ Tu peux dire. ان شاء الله برك ما تكونيش انتيا، parce que مانيش حاب نزعف عليك، زعفي واعر شوية. ياك انت homme d'affaires non؟ تتفاهم مع ال partenaire قبل ال marché. Du coup tu peux prendre هذا le geste اللي درتو لك على la vidéo comme une carte visite quoi. Carte visite. وعلى واش ن traiter هاد الخطرة؟ على ال partenariat معايا وكل شيء t'annula مع نوال. تعجبيني. تعطيني. علام واش راك دير هنا؟ غير الخير، ماشي موالف تجيب لا rendez-vous. كنت جاهز منا قلت نشوفكم، كاين مشكل؟ ما كاش مشكل، بصح تجي ما تجينيش بلا rendez-vous، انا ماشي دار خالي محاديه. غير الخير واش كاين؟ كاين برك واحد البياسات حبيت نوريهم لك، c'est tout. Les pièces؟ معليش من خطره اخرى عيط لي. البيت انت اجري نهضر مع السيد. الو confirmيت مليح. pièce اللي وصلناها لكاماتشو هي مدرحة مدرحة صح؟ مالا الضربة جاية منا. ها؟ ما فهمتش. وانا اللي قلت زعما نخدم مع كاماتشو نبيع ونشري معاه ونكسبو، على بالك هو يحب غير الحاجة ال top، انا قلت نخدم معاه ال top خلاص. بهدلتوني معاه خلاص. لو كان ما كانش علام حاضر تم نقول هو وش بيك. خممت فيها علام بصح ما يديرهاش، surtout درك هذا تخدم تاع كاماتشو حاب يريب السوق. لا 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 لا، كاماتشو نعرفو، نعرف تخمامو. كاماتشو هارب بزاف، يخمم كبير. كبير حاجة مزوز، يا الحراق اللي بعثنا معاه ال pièce بدلها في الطريق وعاد يكون خادمها مع علام ولا كاماتشو. تحكي لي حتى حكاية. شوف، علام يقادرني، خليني نعيط له نقيس الحمى، ولا شفتو تشانتا تم نعرف بلي الضربة جاية من عنده. ما تهيلوش، خليه في نيتو علام، ما دير والو، انا ندبر راسي. راك sûr؟ Certain. شنو هاد الحطة؟ عندك عرس؟ لا لا ما عنديش عرس، بصح عندي une surprise pour toi. تبعني بصح غمض عينيك ما تريشيش، راني نشوف فيك. ارواح غمض عينيك. Surprise. كل عام احنا مع بعضنا. من وقتها تعرفيني نحب هاد الهدات انا. اليوم انا وياك غلقنا 10 سنين، ونهار كيما هذا j'ai rencontré l'homme de ma vie. ريحي عندي هضره معاك، خليك من هاد الخرطي ريحي. هاد ال geste اللي كتسميه خرطي انا ça vaut beaucoup pour moi. ولا خلاص ليندا démodée. Bien sûr monsieur او يدور مع ايناس. صح يسمعوا. واش قاتلي كاين منه؟ علاه وصيتك؟ علاش تهضري باسمي وعلاش تحلي فمك اصلا؟ علاش تكلفي في روحك؟ ما تدخليش روحك، هي قلتها لك 100,000 مرة. كان لازم عليها تسمع، خاطرش مدام خلاص دات لي ستاح. وشكون يحلها البيبان؟ مسيو علام. عييت من هاد ال sujet ليندا، عييت. بالمختصر المفيد راني عيان، ونهضرها لك calmement بلا les nerfs بلا والو. من هاد الساعة ما تزيديش تدخلي روحك في خدمتي، ومن هاد الساعة la promotion ما تزيديش تدورو فيها، ما يخصك والو. D'accord؟ واش حاب يقول؟ حاب يقول ما تزيديش تدخلي روحك، sinon شوفي ما نعرف واش يقدر يصرى. هكذا علم مانيش عارف واش يقدر يصرى. حبسي هنا خلاص، صحيح خلاص خلاص. بصح علام علام عاود ولي. رضا. زكية كيفاش؟ رضا ريحي. وين كنتي؟ حوست عليك الدنيا ما لقيتكش. كنت في البلاد. خليتيني ورحتي. كرموني في الحبس سمحتي فيا. انت اللي خليتني ورحت رضا. انت اللي سمحت فيا. قلت لك شحال من خطره بالك على روحك يا رضا. شكون هذا؟ وليدي. لما كي زوجتي واش جابك لعندي؟ رضا مات بابا، مات راجلي، بقيت لي غير انت. بس واذا قلقتك نروحو. ريحي. عباك بلي ما سمحش فيك. واسمو شباب هذا؟ اسمو رضا.